لف ليها دارت ليه ديك الراق، جات فيه الراس، شتات ليه عقل وغوتات لواحد سميتو كوبي ينظف الدنيا. هاد كوبي كان واحد المضعبل خواف، اش كيدير في سفينة ديال القراصنة الله اعلم. سالا النهار وفي الليل وكوبي كينظف السلاح ديال الفيتا، خرج له فيه من البرميل. كوبي شافو برد ليه الماء في الركابي. عوك عوك عباد الله عتقوا الروح، اسكت غتشوهنا. بدالو في كيهدنو كيشرح ليه ان ما ناويش ياديه بزز باش قدر يسكتو. سولو واش عنده شي حاجة تكال، قال ليه اودي فينا هي ديك المبطبطه ديال الفيدا كطحن الخضر واليابس. الفيدا؟ شكون هاد الفيدا؟ الفيدا قرصانه معروفة وراك في السفينة ديالها دابا. لوفي سمع هادشي بدا كيتفكر ايامو فاش كان صغير. صاحبنا ملي حل عينيه لقى راسو في الشوارع ديال واحد القرية جنب البحر. هاد القرية كانوا بزاف ديال القراصنة كيديروا فيها الاستراحة ديالهم، ومن بينهم كان واحد سميتو شانكس. لوفي كان تيعتبرو قدوة ديالو وكيتسنى غير فوقاش يجي، كيبقى يعاونو ينزل الغنائم، كيضحك مع الطاقم ديالو، وحتى هما كانوا ظريفين معاه بزاف. لوفي كان من ديما كيطلب شانكس ياخذو معاه، لدرجة شي مرة جرح عينو بموس غير باش يثبت ليه انه قادر يولي قرصان. ولكن بالرغم من هادشي.